كل حال الحمد لله، نظن باللي نصف نهائي شيء مقبول، وفي نفس الوقت مرتبه ثالثة. حنا كنا باغيين نكونوا نعاودوا النهائي تاع السنة اللي فاتت، ولكن كان هناك ظروف، منها اذا خدينا الفريق تاع السنة اللي فاتت 7 لاعبين غايبين من التشكيل الاساسي، ولكن نظن اللاعبين داروا المجهود تاعهم، وهذا الغياب تاع اللاعبين الاساسيين عطانا فرصة باش نكتشف لاعبين واحد اخرين، وفي نفس الوقت درنا تحضير ودرنا تقييم، درنا تقييم الجماعي والتقييم الفردي بعض اللاعبين، والحمد لله اذا شفنا اللاعبين اللي اكتشفناهم مسعود سالم ولا لعاب هذاك بركانستان ولا لعاب راحوا، العموم انا راضي بالنتيجة، راضي بها كثير، وراضي على المستوى تاع اللاعبين اللي عطاوه لنا، لان الهدف تاعنا الرئيسي والاسمى هو شهر اكتوبر كاين دوره تاع شمال افريقيا المؤهله الى البطولة الافريقية، باذن الله نكون في الموعد، ونشكركم على الحضور.